صباح الخير وصباح الحب وصباح الياسمين. اني خنانه، اني نهضر بنيفي. المهم راني ça va خير من اللي كنت، راني شوية مليحة. بغيت نقول لكم بلي توحشتكم بزاف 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 بزاف. غزلانتي تاني توحشتك، ما باقيليش بزاف ونجي ان شاء الله، باقي 20 يوم ما با ونجي. توحشت بلاصتي، توحشت راجلي، توحشت غزلان، توحشت حانوتي، توحشت خدمتي. المهم ما بقاليش بزاف ان شاء الله ونجي لكم. بزاف ناس راهم يجوني من l'étranger وما يلشوا يلقاوني في الحانوت، déjà راهم عارفين باللي malgré راه هنايا، بصح راهم يجيو يشريو عليا وراهم يجيو يشقاو لعندي، ونقول لهم بارك الله فيكم. راهم يصوروا قدام الباب، باب كاين تصويرتي، نقول لهم merci beaucoup ويحفظكم ربي يخليكم ليا. واش بغيت نقول لكم ثاني، la dame اللي جات لعندي، ايوا قلت لكم une dame جات لعندي هي وختها ثاني، زفتت لي صوالح وهي جابت لي les cadeaux بزاف. وغزلان البارح قالت لي وحده جاتك من بلجيكا مسلمة عليك، قولها الله يسلمك وبارك الله فيك وصلني سلامك. OK عارفه ما بغيتش نجي وندير فيديو ونحل لك cadeaux تاعك après 20 jours، alors ما قديتش نصبر. غزلان حلتهم، دوك تشوفوا انا يعجبوني بزاف بزاف، نتوما ثاني متاكدة بلي يعجبوكم. تهلاو في رواحكم. غادي نخليكم تشوفوا الفيديو. غزلانتي تاني توحشتك، و la dame اللي جابت لي الصوالح نقول لها merci beaucoup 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 على les cadeaux، وجهك خير. انا غير le fait اللي جيتي عندي c'est déjà beaucoup. ربي يحفظك، ربي يوفي لك ما كيتمنى. واختك اللي زادت لي الشوكولا هي تاني نقول لها تحية كبيرة عليك، نبغيك ونموت عليك، ربي يخليكم ليا. one two three viva l'Algérie وين ما كانوا. تحية لبنات الفحلات اللي كيما نتوما، على خاطر اللي يحس بك غير اللي كيفك. بنات اللي في الغربة نحسهم يحسوا بيا، نحسهم هما اللي يحسوا بيا اكثر من الناس اللي عايشين هنايا في البلاد، على خاطر اللي عايشه في البلاد مع دارهم وكاع ما تحسش بك كيما وحده تكون عايشه في الغربة. مهم خاطر محمد تاعي هكا نحكيو لكم كاع ماشي كيما وحده تكون عايشه هذيك العيشة تاعكم. بنات يخرجوا من الحمام اللي مشاو يتحموا، انا ما قديش بغيت نتحمم بصح هذه فيا la grippe وراني مكملة راني خنانه، قلت حتى المرة الجاية ان شاء الله. هما مشاو للحمام، ما تامنوش عقلكم. صحتك صحتك، ولاو شوفوا جزائريات الكافا، صحتك كي تحمقي صحتك. المهم كم شفتوا يا مرو الي ولاو جزائريات كي يهضروا بالعربية يكتلوا بالضحك، تسمعوا يهضروا عربية، تقول لي ماما جات مراة واحدة تقول لي لا انتيا، كيما هذوك les immigrés يكونوا عاد كيدخلوا للبلاد وما يعرفوش يهضروا عربية هاكاك يكتلوا بالضحك. يكتلوا كاش نهار ندير لكم فيديو كيكونوا يهضروا بالعربية تموتوا عليهم بالضحك، بصح لسانهم مطلق ما شاء الله، في كانوا يفهموني غير لاباس غاية الحمد لله، درك كل لسانهم مطلق. كاش نهار ندير لكم فيديو تضحكوا عليهم. واش بغيت نقول لكم، هذا ما كان. ميرسي على les cadeaux، نعاود لك مرة واحدة اخرى ان شاء الله. ربي يوفي لك ما كيتمناي وربي يخليك وصاي. المهم بغيت نوصل لك هذا ال message قبل ما تشوفوا les cadeaux اللي جاوني ببلجيكا. تحية كبيرة للناس بلجيكا، عندي بزاف les clients في بلجيكا. bye bye. السلام عليكم حبوباتي، توحشتكم بزاف وعلى بالي بلي توحشتوني تنتوما. واش نقول لكم، راه وصلوني messages تاعكم راكم تسقسيو عليا. bon انا راني غاية الحمد لله، توحشه سندس، متوحشه الدار كرهت بلا بيهم. ونقول لكم merci beaucoup على دوك les messages تاعكم الشابين واللي كل خطره تبعتوهم لي، ربي يحفظكم. وانا تاني توحشتكم بزاف، توحشت ندير les vidéos مع سندس وندير فيهم القوالب، توحشت هاد الصوالح توحشت. bon اليوم جيت نقول لكم باللي راه كاينه وحده جات لعنا اليوم، جاتنا عندنا من بلجيك. dommage ما شافت سندس، سندس ما كانتش هناك، ما عارفينها في الجزائر. bon اني باغي نقول لكم درت لها فيديو déjà ليها باش نقولها merci beaucoup. كيما نقول لك هي وبناتها، عندها زوج بنات ما شاء الله ربي يخليهم لها ويحفظهم لها. نقولها merci beaucoup على les cadeaux، جابت لي معاها les cadeaux، ونقولها merci beaucoup على هذوك les cadeaux الشابين اللي جبتيهم وربي يحفظك. وكبرت فيا كما قال لك غير الضحكة تاعك واللي جيتي لعنا تزورينا، merci beaucoup ربي يحفظك. bon باش نوري لكم واسم جابت لنا هاد المراة، جابت لنا يعني عادة ماشي نشوف انا وياكم. سقسيت سندس est-ce que نقدر نحلها ولا ما نحلهاش. سندس قالت لي لا مانيش قادرة نصبر، حلي لي وريني واسم جابت لي. المهم بقاو معنا شوفي واسم جابت لنا. نحلو بسم الله. هذه الاولى، كما راكم تشوفوا هذا يبان لي هذا الشامبون، ما نعرف، gel douche. كما راكم تشوفوا معايا gel douche. Merci beaucoup، ربي يحفظك. شوفوا ال cadeau الزاوج، سمعتو شو مغلفتهم وكاع. Oh my God، مغلفتهم وكاع. شوفوا معايا الثاني، هذا الثاني كما الاول. شوفوا merci beaucoup بلي جابت واحد ليا واحد لشاروخان. سندس وشاروخان مش عارفه. Merci beaucoup اختي، ربي يحفظك. قعدوا نعاود نشوفوا هذا لمن، هذا sûr سندس. Oh my God، استنى نشوفوا اسم كاين. شوفوا anti-âge، شوفوا هذا ماسك هذا. شوفوا merci beaucoup، ربي يحفظك. شوفوا عاود واسم جابت ليا. شوفوا هادو قالك انا وسندس هادي ولا مش عارف بوندانات هادو اللي باش نقبض بها راسي. وهادي عاود هذيك l'éponge تاع الماكياج. ربي يحفظك اختي، بارك الله فيك. كما راكم تشوفوا، شوفوا وحده في ال rose وحده بال bleu. شوفوا top، هذه طاحت هادي. شوفوا يحمقوا. سندس راه فرحانة. Merci beaucoup، نقول لك ربي يحفظك كي فرحتينا وجيتي لعنا وضحكتي معانا وقصرتي معانا، ça fait plaisir والله. وجيتي عنا الحانوت زرتينا، ربي يحفظك، وجبتينا كاع هاد les cadeaux، شقيتي راسك بزاف، ربي يحفظك، ربي يحفظك اختي. واش نقول لك، كما قال لك ça fait plaisir والله، عنا هكا وحدين يبغيونا، ربي يحفظك. شوفوا شوفوا واش مشيت. هذه باينة، هذه اليامور ولا اليف، هذه يامور. شوفوا يا عمري يا عمري شحال شابه ما شاء الله. شوفوا هذه بيجامه شابه تحمق. شوفوا هذه الاليف يامور. شوفوا بها بسراولها كما كنتوا تشوفوا top. شابه بزاف، شحال غاية، شحال حنينه رطبه. ربي يحفظك اختي، والله لا شابه ما شاء الله، les cadeaux شابين بزاف. جابت وحده حتى الاليف، شو غير كيفهم مزيان اللي جبتي لهم كيف كيف على خاطر يدابزو. هذه ثاني بيجاما كيفهم الاليف. وجابت هذه تروسه، يا عمري شحال شابه. استنى نحلو نشوفو اصلا فيها، نحس بلي حاجة فيها لداخل. اهي فيها surprise. فيها surprise surprise. اسم هادي، استنى تشوفي. مناقش. شوفوا شابين. غادي نشوفو هنا اسم كاين. يا عمري هذه سلسلة. شوفوا شحال شابين. هذا bracelet شباب، هادو باينة لهادوك الكتكوتات الصغار، جابت لهم كيف كيف اليامور اليف. يا عمري يا عمري، دوك يفرحوا دوك يهبلوا يموتوا يموتوا على هاد الصوالح، surtout يامور. يامور تبغي les bracelets السناسل. بس نقول لك اختي كيما فرحتيهم ان شاء الله ربي يفرحك بنياتك ان شاء الله. Merci beaucoup، ça fait plaisir والله، ربي يحفظك. كنشوفوا انسانه طيبة، غير تضحك غير تضحك غير تضحك، ما شاء الله. كما راكم تشوفوا مازال شكاره واحدة اخرى. شوفوا هذه فيها غير الصوالح الشابين. شوفوا هذه شوكولا بنينه بزاف، قبيلة تحلها شاروخان على بالكم. هذه تاني من عند خوتها، تاني اختها صحاب ما جاتش، بصح normalement قالت لي هذه اختي تاني بعثتها. نقول لها merci beaucoup، ربي يحفظك، وان شاء الله تنسيه تجي تزورينا وتجي لعنا، مرحبا بك. شوفوا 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 يا عمري، هذه باينة الاليف واليامور. شوفوا شوفوا كم تشوفوا دوك، شوفوا اليف يامور، عاودوا عاودوا صوالحكم دوك يجوا يجريو. يموتوا على الشيكولا وهاد الصوالح يموتوا. نعاود شوف هيا الحلوة حلوة، عندهم ما ياكلوا حلوة دروك. شفتوا الشيكولا؟ شوفوا عاود هذه كيندر إليف ويامور. هيا كيندر. دوك ناكلها ونخليكم. ربي يحفظك اختي. هاوادي شرشة جابت لكم ما شاء الله بزاف صوالح. هذه سندس باينة. سندس تبغي الشيكولا حتى هي. عاود هذه هذه باينة بلي بنينه بزاف. عاود جابت زوج منها. شوفوا شوفوا واش نقول لك اختي، ربي يحفظك و merci beaucoup على هاد les cadeaux. وسندس كما قال لك راها فرحانة بهاد الصوالح، باينة بلي دوك تفرح دوك تهبل. وانتي يا روحي الله يوفي لك واش ما راكي متمنيه، كما فرحتينا وكما جيتي لعندي ça fait plaisir والله. ما شاء الله مرا كما قال لك ما شاء الله، انا عجبتني دخلت في خاطري. Déjà انا غير عيطت لي الو قالت لي فين راكي، جيت لعندها ديتها من الميدان، ما كانتش تعرف هذيك البلاصة، قلت لها غير قعدي راني جاية نديك. عسل ما شاء الله. Malgré كي جات هكا درتنا l'ambiance في الحانوت، على بالكم غير تضحك. وهضرت مع شاروخان وفهماتها، هي تهضر معاه ولا لا فهمها. زعما مراك شغل وجابيه وجاية بشوشه، زعما ماشي هذيك اللي ساكته ولا هكا، وهي وبناتها زعما ما شاء الله. بس نقول لك ربي يحفظك و merci beaucoup انتيا واختك، وكما قال لك الله يعطيك الصحة والله يوفي لك واش ما راكي تمنية انتيا وبناتك، وربي يخليهم لك. و merci beaucoup على هاد les cadeaux، وان شاء الله سندس دروك راه فرحانة ويشوفوا هذا الفيديو هو ويامور وكلش. Déjà يامور دوك تكون فرحانة بهذوك بيجامات هي واليف والشيكولا اللي جبتيها لهم كما تفكرتينا. كما قال لك ربي يحفظك ça fait plaisir والله، ربي يحفظك كما ناس هكا تبغينا وكل شيء، زعما حاجة مليحة والله. المهم انا نخليكم نقول لكم حبوباتي نحبكم بزاف، وانا تاني توحشتكم بزاف، واللي بغات تجي لعنا الحانوت ولا تزورنا مرحبا بها، انا راني تما كما قال لك.